على طار العسكر، وقبل أن نختم، أولا نتمنى السلام للأشقاء في السودان، وأن لا نرى مكروها للأشقاء، وأن نرى حكومة مدنية، وهذه مطلب الأشقاء في السودان. لكن هناك تدخلات، وهناك لاحظ في المثقفين وأيضا الإعلاميين والمحللين من السودان الشقيق من يطالب بعدم التدخل في الشأن الداخلي السوداني. هل تعتقد بأن دول بعينها هي متعارف عليها أصبحت الآن حتى الشعب الجزائري الشقيق والشعب السوداني أصبح يرفع اللافتات، لا نريد الدولة الفلانية والدولة الفلانية، يعني كفونا شرقا، يعني يقولون ما نبغي لا الإمارات ولا السعودية. خليك واضح مع دكتور مع المشاهدين. الشعارات هذه موجودة، كلهم يعرفون دورهم سلبي، لأن مثلا السعودية مثلا لم تحسن في مواطنيها فتحسن في مواطني الجزائر أو مواطني السودان. يعني لا نضحك على بعض، احنا خلينا نكون واضحين. احنا بخبلان يضحكون علينا. هذول لم يحسنوا في شعوبهم فيحسنوا في غيرهم. يعني إذا بغيت تشوف الرفاه والتقدم الآن لاحظ السعودية مستشفيات مهترئة، مدارس مهترئة، إذا جاءت الأمطار تغلق هذه المدارس لمدة طويلة، يعني صنادق يدرسونهم في صنادق. يا رجل بعضهم الآن في بعض حواضر القبائل يبغون صراف آلي، في السعودية ما عندهم صراف آلي. حساب قبيلة أبو فلان يطالب البنوك بإيجاد صراف، ويقولون بنفزع للقبائل في قطر. يا أخي افزع لنفسك أنت أول، بعدين افزع لغيرك. فهذه فوضى بمعنى فوضى سياسية. فهم يمرون به الآن هو هروب من واقع متفجر سيقبلون عليه إذا لم يتداركوا ويعودوا إلى صوت العقل والرشد، ويتركوا منهم المغامرات الصبيانية التي تقودها إمارة أبو ظبي المارقة للأسف. أنا الكرام من جديد، إذن سيد عبد الله تابعنا هذا التقرير. السلطات الأمنية التركية توقف رجلين بتهمة التجسس لصالح الإمارات في تركيا بعد اعترافهما أنهما قاما بأنشطة تجسسية. الآن لماذا تركيا هذه المرة، ولماذا ما زالت إمارة أبو ظبي مستمرة على هذا النهج؟ ما الفائدة من وراء ذلك برأيك؟ هذا نهج يعتقدون هم بأنهم يستطيعون أنهم يقومون بتغيير لأردوغان، كما اعتقدوا في السابق أنهم يستطيعون أن يغيروا من يحكم سلطنة عمان. كلنا نتذكر الخلية التجسسية في 2011 الذي كشف تلفزيون عمان الرسمي عن تفاصيل ما حدث تجاه عمان من قبل هذه الإمارة المارقة. كلنا نتذكر وساطة الشيخ صباح الأحمد أمير دولة الكويت الشقيقة عندما ذهب وشفع لمحمد بن زايد ولي عهد إمارة أبو ظبي، وأخذ معه محمد بن راشد المكتوم كضيف، يعني رديف معه. هذا النهج الدكتور محمد هو نهج إمارة أبو ظبي. يعيشون في مرحلة الوهم القاتل، كما قال الدكتور عزمي بشارة المفكر العربي عزمي بشارة عندما قال يعتقدون بأنهم إمبراطورية، لكنها إمبراطورية لا يمكن أن تقوم، فهي إمبراطورية تقوم على سيقان دجاجة. يعني أنا كنت أتمنى على الدكتور عزمي بشارة على الأقل يقول والله تقوم على أرجل ديك رومي، يعني أقوى شوية، سيقانها أقوى شوية من سيقان الدجاجة. فلما تشوف أنت نهجهم في أبو ظبي، نهجهم في مالي، نهجهم في الصومال، في أفغانستان، يعيشون حالة الإمبراطورية التي ستكون يعني هي التي تلي إمبراطورية الإسكندر المقدوني. ويعتقدون بأنهم يستطيعون أن يقلبوا نظام الحكم في تركيا. كلنا نتذكر محاولة انقلاب